هلأ رح نحكي عن السعال. حكينا عن الألم الصدري كعرض بيراجع فيه المريض. هلأ رح نحكي عن السعال. أنا بحب هذا التعريف اللي بيحكوه إنه هو عبارة عن زفير انفجاري. شو يعني زفير انفجاري؟ يعني مريض أو ما ضروري مريض، إنه نحن بناخد شهيق عميق، تمام، وبيكون بيرتفع الضغط داخل جدار الصدر بعد ما بيكون المزمار اللي هي المسافة بين الحبلين الصوتيين بيكون مغلق. هلا هون بهاي الرسمة مفتوح، تمام. ارتفاع الضغط داخل جدار الصدر بيخرج الهواء منه على شكل زفير انفجاري. يعني ليش انفجاري؟ لأنه بيطلع معه صوت. وليش زفير انفجاري بشكل عام؟ لأنه كانت المسافة مغلقة، فأنا من خلال السعال، من خلال هذا الفعل انفتح المزمار، تمام، فطلع صوت وطلع زفير. المهم، فهو عبارة عن زفير انفجاري بعد أخذ شهيق عميق. بيكون المزمار مغلق، ونتيجة السعال وتقلص العضلات رح يفتح المزمار ويطلع الهواء اللي ناجم عن الضغط العالي بجدار الصدر. طيب، هو منعكس مفيد؟ يعني ما يعني تخيلوا انه نحن بدون سعال يعني رح تتراكم المفرزات ويتراكم المخاط، و يعني رح نتعرض لإنتانات أكثر. فهو يعني شيء مفيد، بيزيد المخرجات يعني وما إلى هنالك من الأشياء. ولكن هو أكيد عرض منذر، لازم نحن نبحث عن أسبابه. هلأ يقسم السعال لحاد ومزمن. أول سبب بيخطر لنا لما الشخص بيجينا بالسعال، بعرض اللي هو السعال، إنه نسأله هل أنت مرشح، مقرب، مصاب بإنتان فيروسي؟ فأشيع سبب وأكثر سبب محدد لذاته وعفوي وسليم وحميد وما فيه شيء هو إنتان تنفسي فيروسي علوي. يعني أهم كلمتين فيروسي علوي، مثل شو الفيروسات الأنفية الفيروسات الغدية والإنفلونزا، هدول كلهم بيعملوا إنتان تنفسي فيروسي علوي. فأشيع سبب إنتان فيروسي علوي. طيب، هلا هو هذا شيء شائع ومحدد لذاته. يعني شخص صار عنده سعال وصار له أقل من 3 أسابيع. طبعا ما بعرف، ما قلت لكم يمكن إنه السعال الحاد هو السعال اللي بيستمر أقل من 3 أسابيع، السعال المزمن فوق 8 أسابيع. طيب، الشخص ما صار له كم يوم عم يسعل، فأول شيء بنسأله إنه هل أنت عندك هل أنت مقرب، مرشح كذا، وهذا الشيء حميد. طيب، هلأ منحاول نبحث إنه هذا السعال الحاد، مريض إجا بسعال حاد وصورة الصدر عنده طبيعية، تمام. شو ممكن نفكر بأسباب؟ أول شيء بنفكر بالإنتان الفيروسي العلوي، حكينا عنه، هذا أشياء سبب. ثاني شيء فكروا بكونه عم نحكي عن الإنتان، وأنا قصدا عم بحطها بهالطريقة مشان ما تحفظوا حفظ. حكينا عن الإنتان، يا إنتان فيروسي علوي يا إنتان جرثومي حاد. طيب، ما كان إنتان، ما في حرارة وما في أعراض يعني للإنتان، منفكر بجسم أجنبي. طيب، كيف جسم أجنبي وما بين على صورة الصدر؟ ممكن ما يبين، سواء بسبب موقعه أو ممكن لأنه الجسم يعني ما بيبين على الإشعة، مثلا خشبي، ما بعرف، بزر، شو ما كان، يعني ما أنه شيء معدني، تمام. ما لقينا جسم أجنبي، صورة صدر طبيعية. نحن عم نقول إنه سعال حاد وصورة الصدر طبيعية. إنه نحط ببالنا إنه ممكن يكون جسم أجنبي، يعني حتى لو ما تقولوا كيف جسم أجنبي وما مبين، لا، ممكن يكون جسم أجنبي، خاصة إذا نحن واثقين إنه هذا الشخص مستنشق شيء. طيب، لا إنه جسم أجنبي ولا إنه إنتان، ممكن يكون بس سعال تحسسي ناجم عن الأغبرة المخرجة، تمام. طيب، سعال حاد وصورة الصدر غير طبيعية، بشو بنفكر بالإنتانات السفلية ذات رئة. نحن قلنا الإنتانات العلوية ما بيكون في شيء على صورة الصدر، تمام. ولكن إنتان سفلي يعني ذات رئة بيظهر هالشيء على الأسناخ، فمنلاحظ صورة صدر غير طبيعية. فبشكل عام إنه الأسناخ هي اللي عملت صورة صدر غير طبيعية. شو هو الشيء الثاني؟ التهاب أسناخ تحسسي خارجي المنشأ الحاد. شو هاد؟ ذات الرئة هو التهاب أسناخ،
والتهاب الأسناخ التحسسي خارج المنشأ الحاد كمان هو التهاب أسناخ. طب شو الفرق بيناتهم؟ قال هذا إنتاني أما هذا تحسسي. شو يعني تحسسي؟ أو شو يعني هاي الجملة كلها؟ التهاب أسناخ واضح ذات رئة يعني. طيب تحسسي يعني مانو إنتاني، يعني مناعي هون، تمام. خارج المنشأ يعني مانو ناجم عن الجسم نفسه، تمام. لا هذا خارج المنشأ، يعني أنا مستنشقة مثلا غبار طلع، ريش طيور، ما بعرف، عفن، كذا. هدول المخرجات الخارجية اللي خاصة بنشوفها كتير بالمهن يعني، وعند المزارعين والمربيين وكذا، بتعمل التهاب أسناخ تحسسي خارج المنشأ الحاد. الحاد عرفانين نحن لما بنحكي عن سؤال حاد، ببقى التهاب أسناخ والتحسسي قلنا يعني مناعي، استجابة مناعية مبالغ فيها. يعني أنا بستنشق هاي الشغلة اللي هي مثلا ريش الطيور، بس ما بصير عندي التهاب أسناخ تحسسي. بينما الشخص اللي عنده خلل بجهاز المناعة تبعه بصير عنده التهاب أسناخ تحسسي خارج المنشأ. خارج المنشأ حكينا إنه يعني المحسس من خارج الجسم. طيب صورة صدر غير طبيعية قلنا يا أما ذات رئة، يا أما التهاب أسناخ تحسسي خارج المنشأ الحاد، يا أما جسم أجنبي. إذا إعادة سريعة، سعال حاد بدنا نعرف هل صورة الصدر طبيعية ولا غير طبيعية. إذا صورة الصدر طبيعية فأنا أول شيء بفكر فيه إنتان فيروسي، بعدها خليني حاطة ببالي الإنتان، فبقول إنتان جرثومي، بس طبعا بده يكون معه مرافقات. طيب لا هيك ولا هيك، جسم أجنبي. بيجي مثلا شخص بيناقشنا إنه كيف جسم أجنبي، بقول له إيه ممكن جسم أجنبي وما بين على الصورة، لأنه هو ما ببين على الصورة، طبيعته ما بتبين. ما إنه جسم أجنبي معناتها سعال تحسسي ناجم عن الأغذرة، تمام. طيب سعال حاد وصورة الصدر غير طبيعية، قال هون فكر بالقسم السفلي من الجهاز التنفسي، يعني بالرئة بحد ذاتها، اللي هي شو؟ الأسناخ، التهاب الأسناخ، يا التهاب أسناخ إنتاني فهذا اسمه ذات رئة، أو التهاب أسناخ تحسسي خارج المنشأ اللي هو ناجم مثلا مثل ما قلنا عن ريش الطيور، مناعي هذا، أو جسم أجنبي، وهذا يعني ما بيخفى عليكم. فلا تحفظوا حفظ منطقيا يعني بيتناقش، تمام. هلا بنجي على السعال المزمن اللي بيستمر أكثر من 8 أسابيع. بدي أشوف كمان صورة الصدر طبيعية ولا غير طبيعية. رح بلش بصورة الصدر غير الطبيعية. يعني كل العالم تعرف صورة صدر غير طبيعية وشخص عنده سعال مزمن، أنا من شو بخاف؟ من أورام رئة، ورح أشوفها على صورة الصدر. بخاف من السل، كل العالم تعرف إنه السل بيعمل سعال. ذات الرئة دائما بتعمل صورة صدر غير طبيعية، تمام. ليكو هون ذات الرئة عملت صورة صدر غير طبيعية، وهون عملت صورة صدر غير طبيعية، بس حسب مزمنة ولا حادة. توسع قصبي. طيب سعال مزمن وصورة صدر أو قبل أشرح لكم شو هو التوسع القصبي. التوسع القصبي هو عبارة عن إنه يعني التهاب أو إنتان، تمام، بخرب جدران القصبات، فالقصبات بتفتح على بعضها والأسناخ بتلتغى الحواجز بيناتها، فبيقل سطح التبادل، بيجمع القشع، وبتتخرب الخلايا المهدبة اللي هي كانت تكنس المخاط اللي يفرز باستمرار. فهون بيتراكم المخاط، تتوسع القصبات، تتوسع الأسناخ، فمثل ما فوت بحلقة مفرغة بيزيد الإنتان. يعني الإنتان بلش ورح ينتج عنه إنتان، تمام. فالتوسع القصبي بيبين على صورة الصدر وبيعمل سعال مزمن. ليش؟ لأنه عم تتراكم المفرزات. فمثل ما قلنا هو التهاب خرب جدار القصبات والأسناخ، التغت الحواجز بين القصبات والأسناخ وانفتحت على بعضها، كبرت وصار في ركودي وجمعت المخاط فيها، لأنه نحن دائما عندنا خلايا كأسية عم تفرز مخاط. هلأ هذا شو حفز التهاب مستمر، تمام، لأنه الركودي بتعمل التهاب مستمر وبالتالي سعال تخريش يعني. فهو بيئة يعني مناسبة لنمو الجراثيم والقشع. هلأ بنجي على السعال المزمن مع صورة صدر طبيعية، يعني ما بدهم حفظ، بدنا الأشياء المهمة فقط. كيف قلنا أول شيء إنه فكروا بالإنتان الفيروسي العلوي. كمان سعال مزمن ما فورا يعني تحطوا ببالكم إنه شيء خطير، لا، ممكن يكون فرط استثارة قصبية بعد الإنتان. يعني هذا الشخص اللي كان عنده إنتان فيروسي علوي استمر،
ما استمر الإنتان، استمرت الاستثارة القصبية، ففرط استثارة قصبية بعد الإنتان. وكمان كتير صايرة معنا إنه مثلا واحد قرب أو رشح وعلقة السعلة معه شهرين، إيه بصير عادي فرط استثارة قصبية بعد الإنتان. طيب أشياء مزمنة مثل الجرد، الربو، التهاب أنف، الأغبرة والدخان. يعني هلا بدي شيء مهم يعني مثل الإيس إنهبيتور، دواء تكونه يعني شيء مزمن. والتهاب الجيوب. هلا التهاب الجيوب المزمن بيعمل تقطير أنفي خلفي، تمام؟ فبصير بيخرش السبيل التنفسي، فبصير الواحد بيسعل باستمرار. شحن واحد وين هاي. طيب الايس فالتهاب الجيوب المزمن بيعمل قلنا سعال مزمن بسبب التقطير اللي بيصير. الايس انهبيتور انه الانزيم القالب الانجيوتنسين شو بيعمل؟ ما بس بيقلب الانجيوتنسين، كمان بيأثر على البراديكاينين، تمام؟ وهذا البراديكاينين هو يعني مركب التهابي بيفككه، تمام؟ فإذا أنا ثبطت الإيس ما عاد يتفكك هذا المركب ويستقلب، فرح يعني يزيد الالتهاب ويزيد شو بقولوا الوذمة علامات الالتهاب من تخريش وتوسع أوعية وكذا، فراح يعمل لي سعال. فهو يعني أو ما ضروري الآلية، إذا كانت الآلية اللي عم احكيها ما أنا دقيقة، بس شخص عنده ارتفاع ضغط أنا عم عالجه بالإس إنهبيتور كعرض جانبي ممكن نشوف عنده مثل ما قلت لكم سعال مزمن. هلا أنا راح وقف قبل ما يقطش الفيديو هون مشان اشحن وكمل.